اسلام يا خالد، رجع اوزانك، خليك انسان محترم، انت راجل موديل محترم. يا كابتن ايوه حبيب امي. شوف ابو الكباتن، انا جاي الجيم هنا عشان ابطل الدخان واعمر الشكمان. انت بتشرب ايه؟ انا بشرب كل حاجه بس بقالي فتره مبطل. ماشي خش اتفضل يا كابتن. كوتش لسه لك كام ست؟ هو مين ده اللي ست؟ تمشي يا عم من هنا. مش ايدك على حد. هو كل الاجهزه هنا مشغوله؟ امال انت بتلعب ايه كده؟ هلعب باتر فلاي. بطل ده جمبري ده ولا ايه؟ جمبري بالزبده حبيبي. بالزبده؟ اموت انا في الزبده. فين صاحب الجيم يا جماعه؟ خد يا بطل، معلش بس تخبطني صورتين، واحده نص وواحده كل. ايه يا عم مش شايفنا؟ اديني بقى الصوره الكل عشان اتقرفت من الصاله دي. امال هو ابو الكباتن انت جاي تاخد اللقطه هنا؟ ده هم حبايتين امانيو واكسر الجيم هنا. فين صاحب الجيم اللي جاب الناس دي هنا؟ الولد السرسجي ده مزهق. ايه ده؟ ده حاجتك دي؟ حاجتك دي؟ سجاير؟ انت جايب سجاير الجيم؟ امال هو قال لي انت بتعمل قوم ده؟ تعالى تعالى تعالى. استنى بس كده افهمك. فاهمني ايه؟ بص يا كوتش برجوله، اه انا كنت شارب حجرين ب 200، انت فوقتني منه. تعالى معايا، خد حاجتك دي. ادي خد يلا. روح بس كده يا ابو تفاحه ده. روح يا عم روح، شوف انت جاي منين يا عم التسول ده. بس بقى يا ابو حديده، مش انت مكانك هنا، انا جاي لك. امال انتوا فين؟ انا معايا حكايه. خد يا قلب، انطرني بس على اول الشارع.